سلام سلام لكم وأهلا وعتيا بيتسأل سنجيز وأفكار السنجيز يزيد زمري بأنت أتكفي لاتك على السنجيز زي وقونا لكوينة بعالميت ولا تسحبي وقتو لو من نريو أبقى قاقز بزعوة بعالبيتين تسحبين نموخان تطعمنا في دلات أفكاراتيو زاري منايو بقز قانقا بعالبيتنا تسحبي بمهون سلامي تقبل يقالات مجرشة في دلات نو أسمعت نجارات ليليان من أسمعت سر ومكان سو يكونوا تسحبي أهلو عرفت نجار يولدوا أتكفي لهم كمزو كاب أسمعت سبن أسمعت بوتان استفلوا أسمعت نجارات نحدموا لحسب تسحبي المغان شافي لهم كم دي غيروا كسونا كهجسم يتليو نجار السموت يعني عرفت نجار تسحبي سيهونو يمجرشة على يمجرشة في دلاتو اللي لوطان أمنا كأب هذا سابع أمنا ثالث هذا خامس أمنا سادس هذا جيز هذا فيدل يتولد هذا بالنمى كأب ناو سابع كأب ثالث ناو خامس كأب سادس ناو جيز الولد هذا فيدل جن نمان ما يلوده كأب وده سابع كثالث وده خامس كسادس وده جيز يلوده هذا فيدل جن وده مانم أيلوده مثالي كيسي أكبرتو ناي عسا بزيو القلال سوى المسرة عرفت نجر تمن أغلقلتو كتشا عسا بزيو القلال مولا حسا بنت المسرة إباب أغلقلتو كيتا عسا بميل القلوش عرفت نجر سنسرا قدام مثالي نايزجي قتل كيسي أمزيو عرفت نجر كيسي بين زكونا تسابي تولدت هذا كيسي نايزجي قتل كيسي عبزبل كيسي زنبرة كاب ثالثنا خامس لزغير ناب كيسي غيرنا نايزجي قتل كيسي بميل عرفت نجر وسط تسابي سيون كيسي يميل قال تسابي سيون كاسي ودسي يلوطا مكنياتو قدم እንዳልነው ከثالث ወደ خامس ስለሚለወጥ كاسي ودسي ይለወጣል ማለት ነው አያሌው ጽዋ አግብርቶ አብዙል ሙላ ሐሳብ አግብርቶ ዝነበረ ነው አግብርቶ ቀይርና ምክንያቱ ተሰሐብ ስለዝሆነ አያሌው ጽዋ አግብርቶ በሚል አረፍተ ነገር ውስጥ አግብርቶ የነበረው ወደ አግብርቶ ለው ቀይረነዋል ምክንያቱ ተሳቢ ስለሆነ ሳልሳ አረፍተ ነገር አብርሃ በላ ናይተ አብዙል ሙላ ሐሳብ ናይት ዝነበረ ናይተ ቀይርናዮ ምክንያቱ ተሰሐብ ስለዝሆነ አብርሃ በላ ናይተ በሚል አረፍተ ነገር ውስጥ ናይተ የነበረው ወደ ናይተ ቀይረናል ምክንያቱም ተሳቢ ስለሆነ ራዋይ ምሳሌ አልአዛር አስገረ አሳ አዝር ሙላ ሐሳብ አሳ ዝብል ራብ ስለዝሆነ ከምዘለው ይጠቅም ማለት ነው አልአዛር አስገረ አሳ በሚል አረፍተ ነገር ውስጥ አሳ ራብ ስለሆነ እንዳለ ለተሳቢ ይጠቅመናል ከመዝውቱ በሰላም ጽኑ አሃዊ ዋህት ያጠቀጠቀ ሲባክሙ ይትርሱ ፈለው ላይክ ሼር ኮፒ